ان شاء الله كل سنه بيكون مثل هيدي السنه. السنه موسم كثير رائع، كثير حلو، ثلج روعه. هوبفولي كل سنه يجي هيك الثلج لنقدر ننبسط وننسى الهموم الثانيه اللي عندنا. اليوم الطقس كتير حلو، جيت انا والولاد لحتى نعمل سكي، كتير عم نتسلى وكتير مبسوطين، يعني انا بحب كتير هالرياضة. We're here today to try skiing for the first time in Faroe. Yes, we've come with our family and they're all on the slopes. I'm waiting to go up and have a turn.